ازيك يا صديقي الجميل؟ الفترة اللي فاتت بعتولي اسئلة كتير جدا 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 محتاجين ليها اجابة، لكن مع الاسف بسبب ضغط الاسئلة وانها كتير جدا مش قادر ارد على الكل، فقررت اعمل فيديو النهارده ارد فيه على اغلب الاسئلة اللي جات لي، بالذات ان فيهم اسئلة كتير جدا متشابهة. فجاي النهارده ارد على الاسئلة دي عشان اي حد عنده سؤال محتاج اجابة ليه اجي النهارده واقول له اجابته واريحه. وطبعا بعتذر لكل الناس اللي ما لحقتش ارد عليهم. هنتكلم عن تختار كلية ايه وانسب كلية ليك وميعاد المرحلة الثالثة والتقديم للكليات امتى وكل الحاجات اللي تشغل بالك الفترة دي هنتكلم عنها في فيديو النهارده. فلو عايز تعرف الاجابات يبقى لازم تتابع الحلقة للنهاية. انا طارق صادق وانت منورني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم فيديو جديد. معاكم طارق صادق. بفكركم ان احنا هنا في القناة بنقدم لك محتوى مفيد بشكل بسيط وخالي من كل الكلاكيع، فما تبخلش عليه باللايك الحلو بتاعك وكمان السبسكرايب. وتعالى يلا بينا يا صديقي نتكلم عن اول سؤال معانا في حلقه النهارده. دايما يا صديقي بيجي لي اسئله من نوعيه طارق ادخل كليه كذا ولا كليه كذا. هنقول مثلا انت محتار ما بين كليه تربيه وكليه اداب، ما ينفعش تروح تسال طارق ادخل كليه ايه، ولا ينفع تروح تسال اي حد تاني خالص ادخل كليه ايه، لان ممكن يكون طارق بيحب اكتر كليه اداب فيجي يقول لك ادخل كليه اداب، كليه اداب حلوه، مع ان انت امكانياتك ممكن تكون مناسبه لتربيه اكتر. او يجي واحد تاني يقول لك لا تربيه جميله ولها مستقبل وبتاخد منها مواد تربوي ومش هتحتاج تاخد سنه تربوي بعدها، خش تربيه، مع ان ممكن تبقى انت ما تعرفش ان اداب مثلا موادها اسهل واخف واقل وممكن تعدي فيها اكتر واسرع وتجيب تقديرات والدنيا معاك تبقى اسهل بكتير وتلاقي وقت لحياتك. فالحل يا صديقي مش انك تروح لحد مثلا لانك بس بتثق فيه وتقول له ادخل كليه ايه، لان هو ما عندوش نفس ظروفك، ما عندوش نفس ميولك، ما عندوش نفس اهتماماتك، وكمان المستقبل ده مش هو اللي هيعيشه. فالكلمه اللي هتطلع منه دي هيترتب عليها مستقبلك انت مش مستقبله هو، فممكن يقولها اصلا وهو مش مهتم بالاهتمام اللي انت متخيله، فللاسف يوديك في داهيه. حتى انت يا طارق، حتى انا يا صديقي، لان انا زي ما بقول لك انا مش عايش حياتك. ممكن اديك نصيحه، النصيحه دي ما تكونش مناسباك انت في حد ذاتك، ممكن تكون مناسبه للناس كلها، بس انت ليك ظروف تختلف عنهم، انت ما حدش يعرف الظروف دي غيرك يا صديقي. ونفس الموضوع بينطبق على واحد مثلا دخل كليه فيها اقسام كتير زي كليه زراعه مثلا، ويجي يقول لي يا طارق ادخل قسم كذا ولا قسم كذا. نفس الموضوع يا صديقي، ما ينفعش انا اللي اقرر لك. انت حيرتني يا طارق، امال اعمل ايه دلوقتي؟ طب انا عايز دلوقتي اعرف ادخل قسم ايه او ادخل كليه ايه. اسال مين؟ اسال نفسك يا صديقي. انا محتاج يا صديقي تقعد مع نفسك كده قاعده حلوه وتبدا تكتب انا بحب ايه وبكره ايه، ايه المواد اللي بحبها، ايه المواد اللي ما بحبهاش، ايه المستقبل اللي انا شايفه لنفسي، هل المجال بتاع الكليه دي احسن ولا المجال بتاع الكليه دي، هل الكليه دي بالنسبه لي اكتر ولا الكليه دي، هل المواد اللي انا ما بحبها موجوده في الكليه دي ولا المواد اللي ما بحبهاش. طب لو هنقول ان المواد الحلوه والوحشه في الكليتين، ايه الاكتر فيهم الحلو ولا الوحش؟ انا نفسي اشتغل الشغلانات بتاعت الكليه دي ولا الشغلانات بتاعت الكليه دي، هل المواد وعددها والوقت بتاع الكليه دي حلو ولا وحش، هل انا محتاج وقت بره الكليه ولا مش محتاج. اسئله كتير يا صديقي، اقعد مع نفسك واسال نفسك، وانت الوحيد اللي هتبقى عارف الاجابه. وجمع الاجابات دي وبص كده وقارنهم مع بعض، هتعرف ساعتها تختار انسب كليه ليك وتعرف تختار وقتها انسب قسم ليك، لانك عارف ظروفك اللي على اساسها اخترت الاختيارات دي. تاني سؤال معانا صديقي بيكون عن تقليل الاغتراب. يجي واحد يقول يا طارق انا من القاهره وجات لي كليه الاداب في محافظه المنيا، فعايز اعمل تقليل اغتراب وارجع اداب القاهره، بس انا مش عايز مثلا اداب عين شمس، انا عايز ادخل اداب القاهره. فينفع اعمل تقليل اغتراب ولو جات لي عين شمس ما جاتليش القاهره اروح احول وادخل كليه حقوق مثلا وانا جايب مجموعه؟ او يجي واحد يقول لي يا طارق انا عايز اعمل تقليل اغتراب، ينفع لو انا جيت اعمل تقليل اغتراب من المنيا للقاهره واترفض تقليل الاغتراب اروح احول كليه تانية؟ او حد مثلا يقول لي طارق انا جات لي كليه اداب هنا وانا من دمياط فانا مش عايز ادخل اصلا اداب، ينفع احول حقوق ولو اترفضت ابقى اعمل على الاقل تقليل اغتراب ارجع دمياط بدل ما اتشحطط؟ هاجي اقول لك يا صديقي ان اجابه كل الاسئله دي لا ما ينفعش، لان يا صديقي زي ما انا قلت لك في حلقه تقليل الاغتراب اللي انصحك تروح تشوفها، احنا اتكلمنا بالتفصيل عن تقليل الاغتراب وقلنا ان هو مناظر وغير مناظر، مسموح لك تعمل حاجه واحده بس. يعني في الامثله اللي احنا قلناها لو انت مثلا من دمياط والكليه بتاعتك جات لك في هنا، تختار حاجه من اتنين. لو انت كليه اداب في قنا وعايز ترجع اداب دمياط تعمل تقليل اغتراب مناظر وترجع من قنا تروح دمياط، او لو انت مش حابب الكليه خالص يبقى من اولها تحول من اداب لحقوق لتربيه لحاجه انت جايب مجموعه. لكن انك تعمل الاثنين لا، انك تجرب حاجه وتقول لو فشلت اعمل الحاجه الثانيه لا برضه، لان زي ما قلت لك يا صديقي الوزاره قايله ليك حاجه واحده بس تعملها، لما تقليل اغتراب مناظر تيجي من محافظه بعيده لمحافظه قريبه، لما تقليل اغتراب غير مناظر تحول من كليه لكليه ثانيه انت جايب مجموعه. لكن الاثنين مع بعض او اجرب ده وبعد كده اجرب ده للاسف مش هينفع ومش هيتقبل، ليك حاجه واحده بس. فاول حاجه هتعملها سواء مناظر او غير مناظر،
ركز عليها لانك مش هتقدر تعمل غيرها. السؤال اللي بعد كده يا صديقي بيتكرر لي كتير جدا: طارق انا دخلت كليه كذا والكليه دي انا ما بحبهاش ومش طايقها، اعمل ايه يا طارق وانا خلاص لبست في الكليه دي؟ هاجي اقول لك يا صديقي: هو انت كاره الكليه ليه؟ عشان فلان قال لك عنها كلمه وحشه، او انت سمعت فلان بيقول عنها حاجه وحشه؟ ما يمكن دي يا صديقي تجربه شخص وفشلت. يعني ممكن طارق يجي النهارده يقول لك انا ما بحبش كليه علوم، شايف ان الكليه دي صعبه جدا وفيها كيمياء والمواد بتاعتها تقيله، ويطلع ان طارق قال الكلمتين دول لان هو طارق بيكره الكيمياء، لكن انت بتحب الكيمياء عادي، لو دخلتها هتتبسط. فانت ما ينفعش يا صديقي تحكم على كليه انت ما جربتهاش وما دخلتهاش عشان تجربه واحد تاني قال لك ان الكليه دي مش قد كده. اصل خلاص عشان نتكلم بمنطقيه، انت دخلت الكليه دي سواء بمزاجك او غصب عنك، فهتقعد تكره نفسك فيها وتسمع كلام سلبي عنها، مش هتطيق حياتك وانت في الكليه يا صديقي. لكن الحل انك تبدا تشوف ايه الحاجات الحلوه اللي في الكليه دي، وانك تجرب بنفسك، ما تعتمدش على تجارب ناس تانية ممكن تكون التجربه معاهم ما كانتش احسن حاجه. وعشان كده في النصيحه الاولى لما بنصحك انك تختار كليه من كليتين انت محتار بينهم، حاول تشوف اكتر من مصدر دايما. اسال ناس في الكليه دي، بس ناس مجتهده وناس شاطره، ما تسالش اي حد. وابحث على اليوتيوب، شوف الفيديوهات بتاعتي مثلا اللي عملتها عن الكليه دي، ابحث شوف مقالات عن الكليه دي، شوف دكاتره ومعيدين، شوف النظام فيها، ابحث عن الكليه من اكتر من مصدر، بحيث ان لو المصدر ده سلبي تلاقي مصدر تاني ايجابي، المصدر ده كذاب تلاقي مصدر تاني صادق، وهكذا يا صديقي. يبقى معاك وجهات نظر كتير جدا تقدر على اساسها تقرر بجد، وعلى اساسها فعلا تعرف الكليه دي كويسه بجد ولا زي ما هما بيقولوا ان هي مش قد كده. وادي لنفسك دايما الفرصه صديقي انك تجرب، وما تحكمش على التجربه من غير ما تجربها اصلا. السؤال اللي بعد كده يا صديقي عن الانشطه الطلابيه. طلاب كتير بعدت تقول لي: هي الانشطه الطلابيه حلوه يا طارق ولا تضييع وقت زي ما بيقولوا، ولا جو الاتحادات اللي هم بيروحوا بياخدوا ارقام البنات والحاجات دي؟ يا طارق فهمني عشان انا خايفه شويه من الموضوع ده لو انا بنت، او انا قلقان شويه لو انا ولد ان انا اضيع وقتي. هاجي اقول لك يا صديقي ان الموضوع فيه الحلو وفيه الوحش وانت اللي بتقرره. الانشطه الطلابيه في الجامعات منتشره جدا وكبيره جدا، حتى اننا ممكن السنه دي نعمل عنها حلقه كامله لو انتوا عايزين. لو عايزين حلقه كامله عن كل الانشطه الطلابيه اللي في الجامعه اكتبوا لي تحت في التعليقات، وهستضيف لكم ناس مؤثرين جدا في الحته دي يتكلموا معاكم عنها. بس لازم تكون عارف ان الانشطه الطلابيه دي بحر واسع. يعني في عندك حاجه زي الاتحادات الطلابيه، عندك حاجه زي الاسر الطلابيه، عندك حاجه زي الجواله مثلا، وعندك حاجه زي المسابقات اللي بتتعمل زي الطالب المثالي وغيرها. كل دي يا صديقي انشطه طلابيه. انت اول حاجه لازم تشوف كل نشاط طلابي فيهم ايه الممارسات وايه الحاجات اللي هو بيعملها، وتشوف هل الحاجه دي مناسباك ولا لا، وايه الحاجات فيهم اللي انت حاسس ان انت ممكن تسلك فيها وتحبها. غير بقى ان انت مثلا ممكن تدخل مثلا نشاط طلابي، فالنشاط الطلابي ده محتاج منك انك تسافر وتروح مسابقات ومش عارف ايه وكده. طب انت عارف من الاول ان هو بيسافر وبيروح وبيجي، وانت عايز تفضل تحافظ على محاضرتك وتحضرها. طالما انت عملت كده ليه دخلت نشاط طلابي السفر فيه كتير؟ عندك نشاط طلابي تاني ممكن ما يكونش فيه وجع القلب ده وتكون بتعمل حاجات بسيطه. ممكن تدخل مسابقه هتاخد من وقتك اسبوع مثلا وتخلص المسابقه وتروح تكمل حياتك. ممكن لو انت مش حابه الاختلاط ايه اللي يدخلك في جروبات فيها اولاد، في انشطه طلابيه تانية ممكن تبقي فيها لوحدك او تكوني فيها مع جروب بنات. فالموضوع صديقي من الاخر انت اللي بتحكم، انت اللي بتحكم عايز تدخل النشاط الطلابي اللي فيه ناس حلوين ولا اللي فيه ناس وحشين، عايز تدخل النشاط الطلابي اللي بيحافظ على وقتك ولا اللي بيضيع وقتك، هل انت اصلا عندك وقت ينفع يضيع ولا ما ينفعش. فموضوع الانشطه الطلابيه لانه بحر واسع، لو انتوا عايزين نعمل عنه حلقه انا بفضل كده عشان نتكلم عنه باستفاضه. بس يعني كملخص ممكن يضيع وقتك وممكن يفيدك، انت المسؤول عن الموضوع ده وانت اللي بتتحكم فيه. اخر سؤال معانا يا صديقي عشان ما اضيعش وقتكم وتكون الحلقه ما تبقاش طويله ومش عايز تطول مني، ولو عندكم اي اسئله تانية اكتبوا لي تحت وهعمل عنها حلقه تانية لو لقيت فيه اسئله فيها عليها اجماع وناس كتير عايزه الجواب بتاعها هعملها لكم قريب ان شاء الله. بس اخر سؤال معانا بيقول: يا طارق انا خلاص داخل المرحله الجامعيه، عايز اطور من نفسي، عايز اتعلم لغه، عايز اخد كورسات ودورات، وعايز تبقى شخصيتي احسن، وعايز اعرف اكتر عن المرحله الجامعيه اللي انا داخل عليها، اعمل ايه يا طارق؟ الاجابه سهله وبسيطه يا صديقي، كل اللي عليك هو انك تتابع طارق صادق. انا الفتره الجايه بكلمك عن كورسات وتطوير ذات، وهكلمك عن المرحله الجامعيه وبتعمل فيها ايه، ويعني ايه سكن طلابي وبتعمله ازاي، وازاي تطور نفسك وتطور اللغه بتاعتك، وازاي تتميز في الجامعه بتاعتك، وكل الحاجات اللي هتهمك الفتره الجايه وما بعدها. لاننا كمان بنتكلم عن سوق العمل وازاي تلاقي وظايف وكل الحاجات اللي انت هتحتاجها يا صديقي لغايه ما يبقى سنك 60 سنه وتطلع المعاش ان شاء الله هتلاقيها هنا في القناه. فما تبخلش عليا باللايك الحلو بتاعك، واعمل سبسكرايب عشان تشوف الحاجات الجايه، وفعل زرار الجرس عشان يجيلك اشعار. ولو لسه مكمل الحلقه لغايه دلوقتي انزل اكتب لي تمت بحمد الله عشان اعرف مين صحابنا اللي بيتابعوا الحلقات للنهايه. ولو عايز تدعمنا فهتلاقي تحت رقم فودافون كاش، او تقدر تدعمني بكلمه طيبه تكتبها لي في التعليقات تفرح قلبي يا صديقي. وهنكتفي يا صديقي بعدد الاسئله ده النهارده، لو عندكم اسئله تانية اكتبوا لي تحت في التعليقات وعناية الاثنين ليكوا يا صديقي. اتمنى الحلقه تكون مفيده ولطيفه وخفيفه ونكون ردينا على اسئله تهمكم. كان معاكم طارق صادق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.